عن جد؟ يا شو حابة ارجع اسافر هالسنة، بس من وين؟ من الاعتماد اللبناني، لأنه بيعطي قرض شخصي لغاية 75 مليون ليرة لبنانية مقسطين على 8 سنين مع موافقة سريعة خلال 24 ساعة. الاعتماد اللبناني دايما بقربك. شو حجزنا؟